السلام عليكم. توصلت بواحد المعلومة خطيرة وقلت نبارطاجيها معكم ضروري. كاين اللي فراسو، بزاف د الناس اللي فراسهم وبزاف د الناس اللي ما فراسهمش، لهذا بغيت ندير هذا الفيديو باش نوضح الامور. واحد الغاز كيخرج من السيارة والسبب ديالو هو الحرارة المفرطة. هاد الايام كما شفتوا الحرارة زايدة، ودابا الطوموبيلات ملي كتخلي الطوموبيل ديالك معرضه للشمس واحد المدة طويلة وانت في الخدمة ولا في السوق ولا، كيوقع واحد التفاعل ما بين الحرارة وداك البلاستيك وداك l'éponge اللي في الكوسانات، وداك التفاعل كيؤدي لخروج واحد الغاز سام. كما كتشوفوا قسما بالله فاش فتحت الطوموبيل كيبان لي واحد السراب كيخرج، راه في جميع السيارات غير ما كتنتبهوش. ديرها وتاكد، دابا دير هذه المعلومة في بالك وتاكد بعينيك. فاش دير السيارة ديالك وتكون خليتيها في الشمس واحد المدة طويلة، اول حاجة فتح الباب الاولى وفتح الباب الثانية وخلي الطوموبيل تنفس واحد شوية، وغيبقى يبان لك داك السراب ديال داك الغاز كيخرج. راه عنده واحد الاسم غير تنسى ليا، غاز خطير سام بالنسبة للدراري كيجيو من المدرسة دغيا كتدخلهم مزروب. ردوا البال عافاكم، واحد الدقيقة ما دات ما جابت، فتح البيبان خلي داك الغاز يخرج وتمشي في امان الله. الله يجازيكم بخير. بعدا au moins ملي تمشيو للخدمة وعارف راسك كتعطل على الطوموبيل ديالك، au moins خليها في واحد البلاصة اللي يكون.